احنا لاباس. لاباس لاباس. لاباس. طاهر. حبيبتك باش تموت طاهر. ان شاء الله من فمك ربي. لاباس قلت لك لاباس. طاهر سخانه تهز فيا وتنفض طاهر. وين السخانه؟ لاباس لاباس قاعدة. نوصيك على مرتضى ولؤي في عينيك طاهر. شكون معاك؟ ولادك طاهر. ولا ايه ولادي. طاهر. طاهر طلعت لي سخانه ترى مسني ترى. هي طلعت لك لحية انت، وين طلعت لك السخانه؟ طاهر راني سخونة. سخون طاهر راني باش نطرشق طاهر، عندي سخانه طاهر. ما تخافيش ما تطرشقيش تو. لا طاهر راني ما عادش نصبر، ما عادش منجمه نصبر. انت صبرت عليك ني 15 عام ما تصبريش انت هالدرجيه على طرف وجيعه. طاهر ما طرف وجيعه تصبري تو يجي طبيب ولاباس. طاهر راني لهبت من داخل سخانه طاهر. شوفي ني كان عاتي ربي حبيبتك ومرتك جايبني للسبيطار، كان عاتي ربي تهزني لل clinique. تهزني نهزك بمقص نطيح لك قدرك. انا قالت لي هز ال clinique ما نحبوش ما نحبوش. الوالد توفى في ال clinique الله يرحمه. فوق العملية تحت العملية. شنو فوق العملية؟ في جنب توفى كي جابوا له الفاتورة بتاع الخلاص جا crise cardiaque از ربي امانته. يا طاهر. يا طاهر طلعت لي باش ندوخ. لا باش ندوخ. اصبري عندي سخانه. اصبري عندي سخانه. اصبري يا طاهر. هاي ما تخافيش. عسلامة. عسلامة خويتي. شبيها المدام؟ لاباس لاباس؟ ها؟ شبيك لاباس؟ طالعة لربي فوق. لا المدام لاباس. اي؟ اما انا مانيش لاباس. لطف عليك، مش شبيك؟ اش عندك؟ شبيك؟ عندي كان نحكي لك على اللي عندي. احكي لي احكي لي شنو مقلقك؟ عندك حاجة توجع؟ عندك كل شيء يوجع. كل شيء لاباس لاباس لاباس. واكثر حاجة اكثر حاجة واجعتني قلبي. لطف عليك. هاي تو نعملوا consultation. اش باش تعملي؟ consultation consultation باش نشوفوا قلبك. اعملي اللي تحبني يعني. اقف اقف بالكدا. نفس. واقف والله واقف. نفس. اجبد نفس. اجبد نفس. شنو نجبد؟ نفس بصدرك. اجبد نفس. نجبد. قلبي قلبي هوني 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 هوني. قلبك هوني مش هوني. ها؟ قلبك هوني. لا لا هو ينقز كي هشام النقاط ما يقعدش يمشي. لا قلبك يدق يدق. سكري فم. هشام النقاط يا حسين العفريت يا حلوف. حسين العفريت يا حلوف. هشام النقاطي ناهي المريضة. لطف عليك. ناهي مريضة تعدي عليه هو. ناهي مريضة. اي ارتاح. هاي هاي باش نعديو عليك زاد. عدي عليا يرحم والديك. oui bien sûr. هاي هاي ارتاح. هاي ارتاح ارتاح. اتفضل. ارتاح ارتاح. انا برتاح. relax. هاي ارتاح. هاي اجبد نفس. اجبد نفس. مريضة عندي خشمي عندي قلبي عندي راسي عندي كتفي عندي ركبتي عندي حاسك النخاع النخاع من هنا النخاع ما عادش عندي الكتف هذا ما يمشيش، عندي الساق هذه ما تمشيش ساعات تمشي وساعات الساق هذه ساعات ما تمشيش، وعندي حاجاك الصوت ساعات ما يطلع ويهبط، وعندي حاجاك بكل حاجاك فوار غدا فيك فوق، وعندي حاجاك وشيء عندي نصيح قبل درعيت وصحيح نبل واحد. عدي علي يرحم والديك. عدي لي يرحم والديك. عدي لي عدي. تنفس مليح. هاي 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 شفنا القلب. لا سيب عينيك مش تغمس قلت لك. خلينا نشوفوا. لما حالة عينيك محوقة. عينها محوقة من اللي خذيتها هكاك راهي d'origine هذيا. عينها محوقة d'origine. ركايبها توجع d'origine من الدار خذيتها هكاكا ولا لا فيها حتى شيء يخدم. هو وربي يقدر الخير. هو ما عندكش برشا حلول. changement changement changement. شنو؟ نبدلوا. نبدلوها. نبدلوا مرة أخرى. شنو؟ سلم فمك. تبدل شكون؟ أو باش نبدل لك وجهك أو وجهك هذا باش نبدل لك التالي. نبدلوا شكون؟ عدي عليا يرحم والديك خل نروح. ما تعرفش كيفاش يا سيدي، ما تعرفيش اقعد هكاك. ما عادش مريضة نهار نروح. قوم نروح. كيفاش نروح وانت مريضة؟ ركايبك توجع، راسك يوجع، كرشك توجع، خشمك يوجع، فمك يوجع. أنا خير أما توجع وهذا من الكل ما لا يوجعني قلبي. أنا خير ولا يوجعني. لا لا عندك لسان. ما تسيبيش ما تسيبيش. يا بنتي. تقولوا مزرقوا، لازم يزرقوا لك. زرقيني، روح، قلت لك تو نروح. يا بنتي. عندها les symptômes الكل. هذه عندها les symptômes. عندها سخانة. والله ما تكسبهم، هذه عندها. اعراض. شنو ما؟ اعراض نتاع انسانه تعبه. العرار عندي انا. لا، هي انسانه تعبه لازمها تقعد بحذانا minimum جمعتين باش نعملوها prise en charge كامل، نشوفوا شنو لازمها واش ما لازمهاش. جمعتين تخرج طنطن. اش قال؟ لا، حتى 3 سنين عشان oui، 3 سنين. خلينا نبدا. دكتورة. ماشي جاي. هي. دكتوره. يسكتي يسكتي، مرضك خطير. خطير. لحظة برك، حاسب باش نسالك سؤال حشيك. اي، bien sûr. ال morgue منين؟ عليه. ها؟ عليه. ثم زوز باش نحشيهم غادي، ها؟ شكون؟ وحده طبيبه حشيك. مش من يسمع يتسنى. وواحد حشيك اسمه طه. ايش لهنا؟ منعي روحك، منعي روحك، منعي روحك، مرجو عليك. قبل ما نكملوا معاكم نحب نقول لكم علاش ما نختاروا كان سوبر سيستا، علاش نختاروا كان ال qualité المزيانه. ديما فما جديد و innovation فيها، ونحبوا ديما نكونوا قراب منكم ونوفروا لكم le produit اللي يضمن لك راحتك et surtout راحة جيبك، حاجة مرتاحة اما ترتحك ما تتعبكش. ما تخممش برشا، ادخل page فيسبوك سوبر موس وتبع جديد ولمشي اقرب ل franchise واستمتع ب une large gamme de produits، تلقى الاختيارات اللي تحبهم حسب les besoins والراحه.